بس السؤال هنا، هل انت جاهز تقابل ربنا سبحانه وتعالى؟ جاهز تقف قدام ربنا سبحانه وتعالى ويسألك عملت ايه في دينك؟ جاهز تقف قدام ربنا سبحانه وتعالى يقول لك اعطيتك واعطيتك واعطيتك عملت ايه؟ انت جاهز تقابل ربنا سبحانه وتعالى؟ بس اكيد الاجابه لا. الاجابه لا مني ومنك. وانا طبعا بسأل نفسي السؤال ده قبل ما اساله لك، هل انا جاهز؟ والاجابه طبعا مني، انا مش جاهز. مش جاهز اخش القبر، مش جاهز اقف قدام ربنا سبحانه وتعالى، مش جاهز اعمل حاجات كتير. انا لسه عندي امال ولسه عايز اعيش، انا لسه في شبابي ولسه انا عايز اموت وانا كبير. بس للاسف الموت مش بيخيرك. الموت مش بيخيرك تعيش قد ايه. الموت ممكن يجي لك وانت عندك سنتين، وممكن يجي لك وانت عندك 20، وممكن يجي لك وانت عندك 60، وممكن يجي لك وانت عندك 100. بس السؤال دلوقتي، بما انك مش جاهز، مستني ايه؟ مستني ربنا سبحانه وتعالى ينزل لك علامه من السماء يقول لك توب عشان انا مستنيك؟ ولا مستني ملك الموت ينزل لك وانت على معصيه؟ ولا مستني ايه؟ مستني صاحبك يموت عشان تتعظ بيه؟ ما انا عايز اعرف انت مستني ايه عشان تتوب لربنا سبحانه وتعالى؟ مستني ايه عشان تعدل من نفسك؟ صدقني لو ما اتعظتش من اللي انت شايفه دلوقتي مش هتتعظ، وساعتها هتندم وندمك هيكون عظيم. لان ربنا سبحانه وتعالى قال: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. هيندم، ومن كتر الندم هيعض على ايده، لانه هو ندمان، لانه ما عبدش ربنا سبحانه وتعالى كويس، لانه ما تابش ربنا سبحانه وتعالى. فمستني ايه؟ جرب دلوقتي، توب وقوم صلي ركعتين توبه، وابعد عن اي ذنب كنت بتعمله، عشان ساعتها هيكون الندم عظيم. واخيرا ما تنساش تدعي لاحمد رفعت ربنا يرحمه ويرحمنا جميعا ويرزقنا حسن الخاتمه. بس كده، ما تنساش تصلي على النبي وتذكر غيرك. سلام.